السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. نتوما كتشوفوا هاد الفيديو ديالي على حسب لي كومونتير اللي خليتو ليا البارح على داك الفيديو اللي قلت لكم شنو الحاجه اللي ما فاهميناش في الشيمياء اولا خاصكم. واحد البنت كتبت لي بلي بغات واحد التمرين في التسميه ديال لي موليكول. دونك في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا بزاف ديال لي موليكول وغادي نديروا لهم التسميه ديالهم. فيهم دي موليكول اللي ساهلين وفيهم دي موليكول اللي شويه صعاب، ولكن باذن الله كلشي غادي يولي يجيكم سهل. اذا نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نديرو واحد تيج رابيل بالنسبه لي فونكسيون برينسيپال اللي كيمكن لينا نلقاوهم في موليكول. باغ اكزومبل اللي كان عندنا موليكول ذره الكربون ديالو ملتصقه لينا هكا دوبليزون او اش كيف ما سبق لينا عرفنا. اذا هذه راه من نشوفها غادي نعرفوها هي الديد. دونك ملي كيكون عندنا الديد فونكسيون برينسيپال اشنو كنكتبوا في السوفيكس؟ كنكتبوا ليه ال. يعني ملي كنديروا التسميه ديال داك الموليكول وكنساليو كنديروا واحد تيغي ال. ندوزو الحاجه الثانيه. الا كان عندنا مثلا الموليكول فيه خاصكم تفرقوا بيناتهم. علاش درت لكم هذا ليكزامبل بالضبط؟ حيت بجوج فيهم دوبليزون وكاين اللي كيختلفوا ليه. الا لاحظتوا هنا عندنا دوبليزون او وعندنا اش، اما هنا كاين عندنا غير دوبليزون او بوحديتها. دونك هذا سيتون. بالنسبه للسيتون سوفيكس ديالو شنو كنكتبوا فيه؟ كنكتبوا فيه اون. يعني كنديروا التسميه اون. ناخذ اكزامبل اخر ديال لي فونكسيون. هذا اسيد كربوكسيليك. لاسيد كربوكسيليك السوفيكس ديالو كيكون هو ويك، ولكن في البدايه دابا مثلا هذه التسميه في الاخر ديالها درنا ليها ويك، ولكن في القبل شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو اسيد. ضروري هذا كتكون فيه في البدايه اسيد وفي الاخر ويك. دونك نبداو دابا. نبداو التمرين ديالنا. هذا هو اول سؤال. الا عطاونا هاد الموليكول هادي وقال لنا غادي نديرو ليها التسميه ديالها. كيف ما كنعرفوا باللي الا بغينا نديرو التسميه ديال شي موليكول كنتبعوا واحد القواعد رئيسيه اللي هما la chaîne principale et la chaîne comportant le maximum de fonctions, les insaturations et la chaîne la plus lente. بالنسبه لهذيك لا شين كربوني برينسيپال اول حاجه اللي هي كنقلبوا عليها ضروري خاصها تكون فيها اكبر عدد ديال لي فونكسيون وديال لي زانساتوراسيون او ديال لي راديكو ولا ديال لي سبستيتيون او اي كيف ما كتسميوهم نتوما. وعاد خاصها تكون لا شين كربوني لا بلو لون. يعني سو ني با فورسيمون لا شين لا بلو لون، مي خاصها ضروري توفر لي هذوك الشروط الاخرين كاملين. زعما بزاف ديال لي فونكسيون لي زانساتوراسيون وعاد تكون هي لا شين لا بلو لون. On choisit la direction de numérotation qui affecte la fonction principale, l'indice le plus bas. قال لك هنا خاص هذيك الفونكسيون برينسيپال ملي كنلقاوها في شي موليكول ضروري باش نديرو التسميه ديالها خاصنا نرقموا دوك لي كربون ديال ديك لاشين كربوني لا برينسيپال ياكو، ولكن باش نديرو ليهم الترقيم ديالهم ضروري خاصنا ديك فونكسيون برينسيپال نعطيوها اصغر رقم. مثلا عندنا هنايا هاد النقطات اللي درت زعما هما الذرات ديال الكربون بدوك الذرات ديال الهيدروجين اللي متلاصقين بهم ياك. باغ اكزومبل هنا عندنا واحد الفونكسيون اللي هي او اش. هاد النقيضات اللي درت هما كربون.
ياك. الا بغينا نديرو هاد لي كربون هادو الترقيم ديالهم منين غنبداو؟ واش من اليمين ولا اليسار اولا من اليسار لليمين؟ مثلا الا بدينا من اليمين 1 2 3 يعني هاد الفونكسيون هادي غتاخد رقم 3، وإلا بدينا من اليسار 1 2 3 4 غادي تاخد رقم 2. دونك غادي نبداو من اليسار باش نعطيوها هي اصغر رقم. هذه هي الشرح ديال on choisit la direction de numérotation qui affecte la fonction principale l'indice le plus bas. هذا هو l'indice le plus bas يعني اصغر رقم. وفاش نبغيو نديرو التسميه ديالنا ضروري غنتبعو هاد القاعده بريفيكس. شنو كيكون فيه؟ راميفيكاسيون بلس فونكسيون سكوندير عدا لا شين برينسيپال لانساسيوراسيون اي سوفيكس. هاد لا شين برينسيپال زعما هذيك شحال فيها؟ واش بنت بوت بحال هكا. لي زانساتوراسيون واش ان يعني واش فيها غير لي سامبل ليزون او لا غير لي دوبل ليزون او لا تريبل ليزون. وفي الاخر كنديرو فونكسيون برينسيپال، وفي الاول كنديرو لي راميفيكاسيون باغ اكزومبل فحال الميتيل او لا فونكسيون سكوندير. حيت مثلا الا كانوا عندنا دو فونكسيون في لا ميم موليكول راه وحده فيهم غتكون فونكسيون برينسيپال وحده غتكون فونكسيون سكوندير. كنعرفوهم من خلال داك الجدول، كنشوفوا شكون اللي قبل من الاخرى باش نعرفوا شكون لي فونكسيون سكوندير وشكون لي فونكسيون برينسيپال. انا راجعت معكم كلشي باش ماشي تحتاجوا ترجعوا الفيديو الاخر عاد. المهم دابا درنا مراجعه بسيطه. اذا دابا ملي غادي ندير لكم التمرين بحال هكا حبسوا الفيديو وخرجوها، خرجوا ديروا التسميه ديالكم بوحدكم، عاد بديوه عاوتاني وكملوا شوفوا واش نفس الحاجه اللي كتبت انا هي نفس الحاجه اللي خرجت لكم. هكا غادي تعودوا راسكم على هادشي ويولي يجيكم ساهل. اذا نبداو. عندنا هاد الموليكول هذا، شنو اول حاجه؟ اذا نبداو على بركه الله. هذا اول موليكول عندنا، غادي نقوموا بالتسميه ديالو كيف ما شرحت لكم دابا شويه. فكرتكم بلي فونكسيون ولقينا هنا بنادي نفس الفونكسيون. دونك هذه شنو فونكسيون؟ قلنا هذه هي الفونكسيون ديال الالديهيد. دونك ملي عندنا هاد الفونكسيون ديال الالديهيد خاصنا نقلبوا على لا شين كربوني لا بلي لون اللي كتضمن لينا هاد الفونكسيون هذه. دونك هي هاد ديريكتومون، يعني هاد الكربون مع هاد الكربون هذا 1 2 3 4 اولا 1 2 3 4 نفس الحاجه، ولكن ما يمكنش نديرو هنا 1 2 3 لا. دونك يعني 1 2 3 4 سواء نديرو هادي سواء نديرو هادي اللي بغيتو حتى غتعطينا نفس الحاجه. دونك هذا هو الكربون رقم 1، وهذا رقم 2، هذا رقم 3، وهذا رقم 4. قلنا هاد الفونكسيون هادي كنسميوها الديهيد. وهنا الفوق عندنا شنو كنقولوا لهم؟ لي سبستيسيون ولا لي راديكو. عندنا ميثيل، هذا ميثيل وهذا ميثيل، يعني دو ميثيل. او لا كيفاش غنكتبوهم في التسميه؟ غنكتبوا لهم دي ميثيل حيت ضروري خاصنا نستعملوا دي تري اكسيتيرا. هذا ميثيل وهذا ميثيل. فوالا لا شين كربوني لا بلي لون اللي هي لا شين برينسيپال اللي غادي نخدموا عليها، وهذه هي الفونكسيون برينسيپال. فاش غادي نبغيو ندير التسميه؟ فين هو هذا؟ فاش غادي نبغيو نديرو ليها التسميه ديالها؟ قلنا شنو كيكون في البدايه؟ كيكون لي سبستيتيو. دونك فين جاو عندنا في البوزيسيون 2 و 3 كربون رقم 2 والكربون رقم 3. كيفاش غادي نديرو ليها؟ غادي نديرو 2.3 وغادي نكتبو دي ميثيل تري دينيون دي ميثيل. وشحال عندنا هنا من كربون؟ 4. دونك بوتان. علاش غنديرو بوتان؟ حيت عندنا غير لي سامبل ليزون عندنا واحد الفونكسيون ديال الالديهيد. الفونكسيون ديال الالديهيد اللي غادي نكتبوها السوفيكس ديالها كيفاش كيكون ال، يعني غادي تعطينا 2.3 تري دينيون دي ميثيل بوتانال.
ندوزو ليكزامبل التالي. بالنسبه ليكزامبل رقم 2 هذا كيبان سهل على الاخر اللي قبل. علاش؟ حيت حاطينها لكم قاعده. دونك كيف ما كنلاحظوا عندنا واحد الفونكسيون برينسيپال اللي هي هذه. قلنا هاد الفونكسيون هذه كنسميوها سيتون. دونك عندنا فونكسيون سيتون غادي نشوفوا لا شين كربوني لا بلي لون. فوالا هي هذه 1 2 3 4 5. ولكن مش غنبداو من اليمين ولا اليسار. الا بدينا من اليسار 1 2 3 غياخد هاد الفونكسيون رقم 3، والا بدينا من اليمين 1 2 3 غياخد 3، يعني نفس الحاجه. يعني سواء بدينا من اليمين سواء بدينا من اليسار فحال فحال. دونك نبداو حنايا من اليسار 1 2 3 4 5. وعندنا هنايا واحد لي سبستيسيون اللي هما ميتيل عاوتاني. دونك هادو عندنا دو ميتيل وعندنا فونكسيون سيتون وعندنا لاشين كربوني برينسيپال كتكون لينا من 5 ديال لي كربون. كيف ما كنعرفوا 5 ديال لي كربون يعني بنت، وغادي نقولوا لها بنتان حيت فيها غير لي سامبل ليزون ما فيهاش دوبل ليزون. هاد دوبل ليزون هادي راه ديال الفونكسيون. دونك فيها غير لي سامبل ليزون. فاش غادي نبغيو نديرو التسميه كيف العاده غادي نبداو بهادوك الميتيل غادي نعطيوهم بعدا همايا الارقام اللي فين يجيو. في دوك ان كربون جا في الكربون رقم 2 يعني غادي نديرو 2.4 تري دينيون. غنكتبو نفس الحاجه عشان دي ميتيل دي ميتيل. وشنو غادي نشوفو دابا؟ غادي نشوفو هذاك قلنا فيها 5 دونك بنتان. اما بالنسبه للفونكسيون ديال سيتون هنايا حيت ما جاتش في البديه ضروري غنكتبوا ليها البوزيسيون ديال الكربون اللي جات فيه. جات في الكربون رقم 3 دونك غادي نكتبوا 3 اون 3 اون. هذيك اون هي السوفيكس ديال السيتون ملي كيكون عندنا فونكسيون برينسيپال. ندوزو دابا ليكزامبل اللي من بعده. بالنسبه لهذا ليكزامبل هذا كنشوفوا الموليكول مناش كيتكون. عندنا واحد او اش فونكسيون. دونك غادي ننزلو هذيك الفونكسيون بوحديتها وغادي نقلبو على لاشين كربوني لا بلي لون. لاشين كربوني لا بلي لون باين عندنا 1 2 3 4 دونك هي هذه. غادي نبداو الترقيم من اليسار لليمين. علاش؟ حيت عندنا الفونكسيون هنا خاصها تكون هي الرقم القريب يكون ليها. وعندنا عاوتاني واحد الغاديكو او لا سبستيتيون او لا انساتوراسيون اللي هو هنا سي اش 3. سي اش 3 يعني ميتيل. دونك بينا غادي نبداو الارقام من اليسار لليمين 1 2 3 4. دونك باش غنبغيو نديرو التسميه ديالهم اول حاجه غادي نبداو بها هي البوزيسيون ديال الميتيل. فين جا عندنا في الكربون رقم 2 دونك 2 تري دينيون ميتيل. عندنا 4 ديال الذرات ديال الكربون يعني بوت، وعندنا غير لي سامبل ليزون يعني ان يعني ميتيل بوتان. اما بالنسبه للالكول ملي كيكون عندنا فونكسيون برينسيپال السوفيكس ديالو كنكتبوا ليه اول وغادي نديرو البوزيسيون ديال اش من كربون جا فيه داك الاو اش. دونك غادي نديرو جا في الكربون رقم 2 غادي نديرو لينيون 2 لينيون اول. ندوزو ليكزامبل رقم 4. في هاد ليكزامبل رقم 4 كيف ما كتشوفوا عندنا اسيد كربوكسيليك اللي هو الكربون ديالو كينتمي لينا الكربون ديال لاشين كربوني برينسيپال. دونك عندنا هنايا واحد فونكسيون برينسيپال اللي سميتها اسيد كربوكسيليك.
لا شين كربوني برينسيبال لا بلي لون هي هذه باينه. دونك غادي نبداو الارقام ديالها، ضروري غنرقموها من هذا باش ياخذوا هما اصغر رقم. وعدا جوج. هنايا شنو عندنا واحد الميتين، واحد اخر، 3 4. دونك فاش غادي نبغيو نديرو اسم، غادي نديرو جوج ميتين بوزيسيون ديال داك الميتين فين جا ضروري. وشنو عندنا قلنا واحد جوج 3 4 4 ديال لي كربون يعني بوتان. لاسيد كربوكسيليك كيف ما قلت لكم قبيله كيكون سوفكس ديالو هو ويك، ولكن في البدايه ضروري غادي نديرو اسيد، يعني غادي نديرو هنايا اسيد وهنا غادي نديرو ويك. وفي البدايه غادي نكتبو اسيد، وكتولي التسميه ديالو هي اسيد جوج تريدينيو ميثيل بوتانويك. ندوزو ليكزامبل رقم 5. بالنسبه لليكزامبل رقم 5 كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا واحد الفونكسيون اللي هي الالديد. فوالا هي. دونك هاد الالديد هذا لاشين كربوني برينسيبال هي هذه باينه. في هاد لاشين كربوني عندنا 3 ديال لي كربون. دونك بروبان. بالنسبه لبروبان حيت عندنا غير لي سامبل ليزون، وعندنا الفونكسيون ديال الالديد اللي هي سوفيكس. شنو غنكتبوها الا كانت سوفيكس؟ غنكتبوا ليها ال. دونك غادي تعطينا بروبانال. بروبانال مشروكه. ليكزامبل السادس عندنا واحد فونكسيون اللي هي سيتون. دونك عندنا هنايا سيتون. الا بدينا من اليمين 1 2 3 ولا بدينا من اليسار 1 2 3، يعني بحال دونك نبداو بما بغينا 1 2 3. هنا حيت السيتون جا عندنا الوسط يعني في الكربون رقم 2، ضروري خاصنا نديرو اش من كربون جا فيه، وبالتالي غادي تولي التسميه ديال هاد عندنا 3 بعدا 3 يعني بروبان. غنكتبو بروبان 2 اون سيتون اللي هو سوفيكس ديالو كيتكتب لينا اون. دونك غادي نكتبو بروبان حيت عندنا 3 ديال لي كربون، غنديرو تريدينيون 2 تريدينيون اون اللي هي سوفيكس ديال سيتون. بالنسبه ليكزامبل السابع لاشين كربوني لا بلي لون باينه ها هي، وعندنا واحد الفونكسيون ديال الالكول. دونك عندنا هنايا الكول وعندنا هنايا ميثيل. باش نديرو الارقام ضروري خاصنا هاد الفونكسيون برينسيبال مثلا هي اللي تاخذ الرقم الصغير. ملي كتلاقى الفونكسيون برينسيبال مع داك الغاديكو واحده اخر ضروري خاصها هي اللي تاخذ الرقم الصغير. دونك غادي نبداو الترقيم من اليمين لليسار باش تاخذ هي رقم 1 1 2 3 4 حيت كاينه في الكربون رقم 1. اما بالنسبه للميثيل فجا عندنا في الكربون رقم 3. في التسميه اول حاجه باش غادي نبداو بالبوزيسيون ديال داك الميثيل فين جا عندنا في الكربون رقم 3 يعني 3 تريدينيون ميثيل. عندنا 4 ديال لي كربون فلاشين كربوني يعني بوتان. وعندنا الفونكسيون ديال الالكول اللي هي سوفيكس ديالها اول فين جا عندنا في الكربون رقم 1. دونك غادي نديرو تريدينيون 1 تريدينيون اول. دوزو ليكزامبل اللي من بعد. في ليكزامبل اللي من بعد عندنا واحد الفونكسيون اللي هي هذه فونكسيون كيف ما كنعرفوا باللي هي الالديد. هاد لي فونكسيون ضروري خاصكم تكونوا حافظينهم باش كيف تشوفوهم تعرفوا هادي علاش.
اذا فوالا هذه هي لاشين كربوني برينسيبال. هنايا ميتيل ملي غنديرو الترقيم ديالها 1 2 3. دونك غادي نبداو بطبيعه الحال بلي غاديكو فين جا عندنا في الرقم 2، يعني غادي نديرو 2 تريدينيون ميتيل. عندنا 3 ديال لي كربون يعني بروبان، وعندنا فونكسيون ديال الالديد يعني غادي نزيدو سيفيكس ال، غادي تولي 2 تريدينيون ميتيل بروبانال. السؤال اللي من بعد عندنا هاد الموليكول هادي باينه عندنا هنايا واحد الفونكسيون اللي هي سيتون، وعندنا هنايا عاوتاني ميتيل. دونك غادي نديرو الترقيم باش نعطيو لهذا السيتون هذا اصغر رقم، وكذلك حتى السبستيتيون الاخر. دونك غادي نبداو من اليمين لليسار، حيت الا بدينا من اليسار غادي نعطيوه رقم 3، وإلا بدينا من اليمين غنعطيوه رقم 2. دونك غادي نبداو من اليمين باش نعطيوه رقم 2 وياخذ اصغر رقم. 1 2 3 4. كيف ما كنشوفوا هنا عندنا الميثيل جا في البوزيسيون ديال الكربون رقم 3. دونك 3 تريدينيون ميثيل بيوتان حيتاش عندنا 4 ديال لي كربون، وهذاك السيتون كنكتبوا ليه في السيفكس ديالو اون، وفين جا عندنا في الكربون رقم 2. دونك غادي نديرو 2 اون غادي تولي التسميه ديالو هي 3 تريدينيون ميثيل بيوتان تريدينيون 2 تريدينيون اون. بالنسبه لهذا الموليكول هذا عندنا عاوتاني واحد الجروب كاربوكسيل اللي هو هذا كنقولوا ليه اسيد كاربوكسيليك، وعندنا هنايا واحد الميثيل. دونك لاشين كربوني برينسيبال عندنا فيها 4 ديال لي كربون يعني بيوتان 1 2 3. اذا عندنا الميثيل كاين في الكربون رقم 3، والكربون رقم 1 هو اللي فيه فونكسيون ديال جروب كاربوكسيل. المهم فاش غادي نبغيو دابا نديرو التسميه ديالهم كيف العاده غادي نبداو بالبوزيسيون ديال هذا الميثيل هذا فين جا في الكربون رقم 3. دونك نكتب 3 ميثيل. شحال عندنا من كربون؟ عندنا 4. دونك بيوتان. وقلنا ملي كيكون عندنا اسيد كاربوكسيليك اولا جروب كاربوكسيل شنو كنديرو في البدايه اسيد وفي الاخر كنكتبوا ويك. دونك غادي نكتبوا هنايا اسيد وبالتالي غتولي التسميه ديال هذا الموليكول هذا اسيد 3 ميثيل بيوتانويك. هذه هي اخر موليكول غادي نشوفو. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله اللي غادي يكون حتى هو الاجوبه على شي كومونتير ديالكم اللي كتخليو. خليت لكم الراحه وكنتمنى يكون هادشي واضح، ولا كانت شي حاجه ما واضحاش نتمنى تخليوها ليا كومونتير.